صباح الخير وصباح الربح وصباح التيسير. كي دايرين بنياتي، كي دايرين اخواتاتي وليداتي؟ الحمد لله. اليوم نهار الحد بغيت ندير واحد الطويجين بالخضره بخيزو، ها هوايا خيزو ولا الجعده، جوج بطاطات، 4 القريعات، واحد الزليفه ديال الجلبانه غسلتها. هذا كان عندي واحد شوية ديال الفول مبغيتش نضيعو، قلت هو نديرو في الطواجن. وهنا عندي الحيمات على كل واحد وعلى الاستطاعة ديالو، ها هما كيطيبوا. درت بصله كبيرة وواحد مطيشه والعطريه، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، صبر مدقوق، الملحة، واحد 3 طرويصات ديال الثومه والزعفران ديال الضامه. وهيا خلي اللحيمه طيب وانا غنرجع معكم ونستف معكم الطاجين. الطاجين ديالنا اللحيمه كل واحد على الاستطاعة ديالو، حتى واحد ما يكلف على راسو. طويجين بالخضره يجي ان شاء الله يا ربي. طويجين غيجيب خيزو والقرعه كورجيط، هيجي زوين. دابا هاد الخضرة هادي الموسمية هذا وقتها. هو الطويجين هيجي زوين وهيجي معتبر ان شاء الله يا ربي. كتبوا لينا ندير واحد شوية جلبانه، ها هي غسلتها. ندير واحد شوية ايباون ما نضيعوش حتى هو، نعملوه هنايا. ها هو تيجي زوين الخضرة. دابا انا ندير القرعة. انا كندير لاش الماء، هي كتهرسها بوحدها، باقا طرية هاد القرعة ماشي مشكل. ها هو الطويجين. دابا شنو غنديرو؟ نديرو واحد شوية ديال الملحة ضروري، شوية الملحة باش الخضرة كتجي بنينه. نديرو واحد خويط ديال الزيت البلدية. راه درت زيت المائدة، دابا ندير شوية الزيت باش تجي ديك. دابا انا غنغطيه ونرجع معكم، وغندير فوق واحد شوية القزبر خضر. انا غنطلع عندي في السطح غنقطعو ونجيبو نديرو فوق الطاجين، او بالصحة والراحة. انا غنزيد واحد شوية المرقه. انا قلت لكم غندير معاه شوية القزبر ونطلع للسطح. ها هو القزبر، شوف هذا راه زرعه هنا في السطح، شوف تبارك الله لا مزينات. ها هو القزبر طري، ها هو نديرو هنايا. اللي عندها شي سطح دير قزبر، دير المعدنوس، دير اي حاجة. كانوا الجيران زوينين وفاهمين علاش لا. اللي بغى القزبر كيطلع يقلعو، دايرة النعناع، دايرة كلشي، اللي بغى شي حاجة كيطلع يقلعها بالصحة والراحة. ها هو القصيبر طري. ها هو درتو هنايا وجلبانه، غتجي فيه واحد النسيمه زوينه. ها هو ملي غيطيب ان شاء الله نقدمو لكم بالصحة والراحه. واليوم الحد كلشي جالس، نتجمعوا على هاد الطواجين وبصحتكم وبراحتكم، وجربوا الطواجنات ديال خالتكم وبالصحه. ها هو الطويجين، الطويجين ها هو ديالي، ها هو بالخضيره، ها هو طاب، جا زوين وجا باقي كيطربخ. ها هو الطاجين بخيزو وبال courgette وبطيطه، شوية جلبانه، واحد شوية الفول يباون، وبالصحه والراحه. وديروا لي ال like وديروا لي المتابعة وديروا لي خوتي abonner، تعاونوا معايا. وانا خالتكم معروفة على الطواجن، باقي نعطيكم الطواجن ان شاء الله.